السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل مع بعض الكفتة. عندنا هنا حوالي كيلو لحمة مفرومة، وعندنا نص كيلو بصل مبشور ومتصفي من الماء بتاعته، وعندنا هنا 3 حبات فلفل، وعندنا زيت، وعندنا البهارات بتاعتنا ملح وبهارات كفتة وفلفل، وعندنا معلقتين فيجيتار، وعندنا البطاطس ديت احنا متبلينها بصلة وبشرناها برضو وتومة وملح وفلفل، ودي هنحطها تحت الكفتة. هنحط اللحمة، نحط البصل، وهنحط الفلفل، والبهارات، وطبعا عندنا هنا الدهنة ديت هنحطها على الكفتة، وهنبتدي بقى ان احنا نعجن كل المقادير دي كلها. ممكن نحط حبة زيت صغيرين جدا كده عشان ايه، كده خلصنا هنا مع بعضنا. هنحط بقى البطاطس هنا في ارضية الصينية كده، ونحاول ان احنا ايه نفردها كده في الصينية كلها بالشكل ده كده. بس احنا نقطع البطاطس دي رفيع جدا عشان تقدر تستوي من المية اللي بتنزلها الكفتة، او الدهون اللي بتنزلها الكفتة. نحاول ان احنا نوزعها كده في الصينية، ونبتدي ان احنا بقى ايه نصبع الكفتة، يعني على حسب بقى الحجم اللي انت عايزاه. ممكن نعملها بالحجم ده كده كده. وهنكمل بقية الصينية ونرجع لكم تاني. كده عملنا كيلو الكفتة، عمل معانا الصينية دي وديت، وهنحط حبة زيت، هنحط حبة زيت كده، نحط برضو هنا بالشكل ده كده، وهنحط دهنة كده فوق الكفتة كده عشان تخلي لها طعمه حلو. بالنسبة بقى لطريقة التسوية، ممكن نحطها على النار وبعديها بحاجة بسيطة نقوم حاطينها في الشواية في الفرن، او ممكن تسويها تسوية كاملة في الفرن. انا هحطها شوية على النار وبعدين احطها في الفرن. هنعمل بقى، هنستفاد من مية البصل اللي احنا طلعناها من عصرة البصل. هنقطع حوالي 4 حبات بطاطس بالشكل ده كده، يعني ما تكونش تخينة ولا رفيعة، متوسطة كده. وهنحاول ان احنا نتبلها بالملح والفلفل بالشكل ده كده، الملح والفلفل، نقلبها كده، وبعدين نحط مية البصل عشان دي هتسوي فيها كده، وهنحط على الوش زيت، وهنحطها في البصل، هنحطها سوري في الفرن جنب الكفتة.
وهيطلع طعمها تحفة. كده استوت جدا وبقت جميلة اهي. والسلام عليكم.